اثناء الاستداره. اخواني، شوفوا مصور قدامكم، انتبهوا ولا تستعجلون، ولا تستعجلون اخواني، ولا تستعجل من السوق، ولا تستعجل اخواني، انتظر لحد ما يخلص الشارع. يلا نروح. ما بقى اي شيء بالسيارة، شوفوا ما بقى اي سيارة بالشارع، فرصة اطلع بكل بسهولة. okay اخواني، نصيحة في وجه الله، لا تستعجل بالاستدارات والمنعطفات، حتى لو اللي وراك مستعجل يضرب لك هورنات، يضرب لك horn، لا تستعجل. واحد ما بقى بالاستدارة هواي يصير حادث اخواني. اهم شيء هذا، اهم نصيحة من تعليم السياقة. okay اخواني، لا تنسون اشتراك بالقناة وانتظروني في فيديوهات جديدة ان شاء الله. من تنزل، النصيحة الأخرى، من تنزل من منعطف، مثل ما نشوف قدامكم هذا السائق ينزل من مرتفع، ايه شوفوه، بس هذا شوي مو زين، الأفضل شيء من الطريقة قوس، سوي سيادة قوس، قوس ما يضربه. يا اخواني، نصيحة مهمة اخواني، نصيحة كلش كلش مهمة، لا تستدير لحد ما تباوع بعينك، يعني بالمراية او انت تشوفها يمين او يسار. اهم شيء هاي ملاحظة اخواني، دير بالك كلش، الستارة كلش مهم، تطلع من السيارة همين كلش مهم، تباوع على المراية او باوع على بوجهك، شوف منا ومنا بعينك شيء، يلا روح، شوف ماكو احد يلا روح. okay اخواني، دير بالكم على هاي النقاط.